الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين أما بعد أيها المستمعون الأعزاء إني وقفت أمامكم حاملا دعوة خاصة نبشركم ونذكركم بأنه في يوم السبت الموافق الخامس عشر من نوفمبر سوف يعقد المؤتمر الدولي التاريخي العالمي العظيم في ميدان السهر وردي بالعاصمة داكا تحت رعاية الهيئة الموحدة لحماية ختم النبوة في بنغلاديش وذلك للمطالبة بإعلان الطائفة القاديانية فرقة غير مسلمة ضالة مدلة هالكة مهلكة على الصعيد الرسمي للدولة وقد يتولى رئاسة هذا المؤتمر العظيم المبارك فضيلة الشيخ العلام الحافظ والمحافظ بعقيدة ختم النبوة الشيخ العلام عبد الحميد المؤقر في صاحب مدهبور المؤسس للجامعة الإسلامية الحليمية بمدبور وأمير لجنة صيانة ختم النبوة في بنغلادش أيها الأعزاء وسيشرف هذا المؤتمر المبارك بحضور نخبة من العلماء الكبار والزعماء السياسيين من داخل بنغلادش وخارجها وعلى رأسهم أولا سماحة الشيخ العلام رئيس المعهد رئيس المعهد الديني العالمي المعروف بأم المدارس دار العلوم ديوبند الشيخ أبو القاسم النعماني حفظه الله أبقاه الله زخرا سمينا مع موفور الصحة والعافية سالما عن الخطأ البين والخزلان الفاحش وثانيا فضيلة الشيخ العلام السياسي الإسلامي البارس فضيله الشيخ فضل الرحمن المؤقر رئيس جمعيه علماء الاسلام بباكستان وثالثا فضيله الشيخ من اولاد الرسول السيد محمود المدني حفظه الله رئيس جمعيه علماء الاسلام من مملكه الهند ورابعا الشيخ العلام حنيف جلندري الامين العام لوفاق المدارس العربيه بباكستان وخامسا فضيلة الشيخ العلام عبد الرؤوف المكي نائب الأمير العالمي لحركة الدولة لختم النبوة بالمملكة العربية السعودية أيها المستمعون الكرام ومع ذلك سيحضر في هذا البرنامج العلماء والفضلاء والنبلاء والمشايخ والزعماء السياسيون والباحثون الاسلاميون البارزون من داخل البلاد وخارجها من الحرمين الشريفين من مكه المكرمه والمدينه المنوره وباكستان ومن الهند وافغان تيسر الامر وسائر انحاء العالم ايها الاعزاء انكم لعلمتم من خلال وسائل التواصل الاجتماعي والاعلام الالكتروني والصحف المطبوعة وسائر الوسائل الإعلامية ما يدور في هذا الشأن بين أيديكم وفي الختام أوجه إلى جميع المشاهدين والمستمعين وجميع فئات الناس في بنغلاديش بل في العالم كله كبارا وصغارا شابة وشيوخا متعلمين وغير متعلمين تجارا وصناعيين أن يحضروا الذين يدعون محبة الرسول من صموم قلوبهم أن يحضروا في هذا المؤتمر المبارك حضورا مباشرا وأن يدعوا غيرهم للمشاركة للحضور في هذا الموقف المشهود لعل الله يجعل ذلك في ميزان حسناتكم لعل الله يجعل ذلك في ميزان حسناتكم وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم ويتقبله منا بقبول حسن وفقنا الله واياكم جميعا لهذا العمل العظيم امين يا رب العالمين